في البنك الشعبي حنا مفتخرين بجميع نساء ورجال بلادنا، مفتخرين بالحرفيين اللي بقاو محافظين على اللمسة والمهارة ديالهم، مفتخرين بالفلاحة اللي بقاو ساهرين على تزويد الأسواق بخيرات بلادنا، مفتخرين بالأطر الطبية اللي ما خلاوش من جهدهم باش يحميو صحتنا، مفتخرين بالرجال اللي تحدوا الوقت باش يوصلوا لنا طلباتنا في الوقت، مفتخرين بصحاب المخبزات اللي وفروا لنا الخبز اليومي، مفتخرين برجال ونساء التعليم اللي خلونا في اتصال دائم بالمعرفة، مفتخرين بالناس اللي سهروا على الأمن والسلامة ديال جميع المواطنين، مفتخرين بالصناعيين اللي ابتكروا من جديد المهنة ديالهم، مفتخرين بالفنانين اللي تألقوا بعيدا عن الأضواء. بناس بلادنا كاملين حنا مفتخرين حيت بقينا جميع متطمنين. البنك الشعبي نكبروا جميع.